السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير يا ربي. مرحبا بكم معايا، معكم وصفة سناء المراكشية. وصفتنا اليوم طريقة تحضير الحوت بالاعشاب منسمة مشوي في الفران، تيجي غزال. تبعوا معايا المراحل حتى الاخر. عندي هنا اوراطه. بالنسبه للاعشاب منسمه على حسب كل سيده اش تحب. هو من الاحسن تيجي روزمارينو او ازير غزال في هذا الحوت. عندي هنا اوراطه غادي نفلحها. كل حوته تنفلح فيها جوج فلحات. وغادي ندير نلبس ليها روزمارينو. عندي عويدات ديال الروزمارينو طريين. الا كانوا اللي ما متوفرش على روزمارينو طري ممكن يجيب لي داك ميبس. ما كاين حتى شي اشكال. 3 الفصول ديال الثومه، جوج حامضات. حامضه تنديرها طرونشوات نديرهم في الحوت اللي عندي، وحامضه تنعصرها عليهم من الفوق. بعد ما قطعت العويدات ديال روزمارينو، كل حوته تندير لها دوك الفليحات ديال العريشات ديال الروزمارينو. غادي بعد ما كملتهم غادي نضيف لهم 3 الفصول ديال الثومه. بالنسبه للثومه اللي عندي غادي نحيد لها داك القلب ديالها. هذاك هو اللي فيه ديك الريحه مجهده، ضروري تحيد سميتو ليها داك القلب ديالها. واللي ما متوفرش على الثومه وبيدير يضيف ثومه بودره يديرها حتى هي تتجي مزيانه. انا غادي دابا نكمل روزمارينو للحوت كاملو. عاد غادي ندوز ندير ليهم كل حوته ندير ليها ضريس ديال الثومه كامل. نص تنديرو في الراس ونص تنديرو في الكرش ديال الحوته. بالنسبه للثومه ضروري تحيد هذاك القليب، هو كتبان لكم كبير شويه، هذاك هو اللي فيه الريحه مجهده. ولكن بعد ما تندير نحيد هذاك القلب ما تيبقاش ديك الريحه مجهده في الحوت نهائيا. بالنسبه للحامض تنقطعو حتى هو دوائر نفس الطريقه كي درت للثومه. تنحط حداه طرونشوات ديال الحامض، وحده في الراس ديال الحوته وحده في الكرش ديالها، ونفس الحامض حتى هو هكاك حتى تنكمل الحوت ديالي. غادي نرش الحوت ورطب بواحد رشيشه خفيفه ديال الملحه، حيت الحوت راه شويه هو مالح اصلا. بالنسبه لهذوك الاعشاب الاخرين المنسمين هذوك ديال المشاوي اللي بحال بتشوي الحوت في الفاخر، ولكن هذا الحوت هذا اللي درتيه في الفران بحال شويتيه في الفاخر احسن. هذاك الاعشاب الاخرين هي كاضافه، يعني ماشي ضروري يكون. الا بغيتي متوفرين لك ديري ديك الرشيشه ديال الاعشاب المنسمه، تكون فيها حتى الحبق حتى هو تيكون في الحوت تيجي زوين تيتواتى معاه. بعد ما كملت الحوت ديالي كاملو ديك رشيشه الملحه، خويات ديال زيت المائده او زيت الزيتون على حسب كل سيده اش تبغي اش تفضل في الحوت. غادي نغطي الحوته ديالي بابي كويسو ونطرفها على جنب حتى تنكمل الوجبه الاخرى اللي غادي نرافق بها الحوت. بالنسبه للحوت اللي غادي رافقته معاه، رافقت معاه القرعه مشويه حتى هي منسمه بروزمارينو. درت ليها الملحه والبزار والثومه بودره وشويه ديال الزعتر. هادي اسمحوا لي تقطع لي المقطع داكشي انا دابا تنعاود لكم. كاين حتى في الاخر ديال الفيديو حطيت هذاك المقطع. درت ليها الملحه والبزار والثومه بودره وشويه ديال الزعتر وزيت المائده ودخلتها للفران شويتها مع بطاطا حتى هي. البطاطا راه غادي نقدمها لكم في الفيديو. هنا رشيت ديك الرشيشه اللي قلت لكم ديال دوك الاعشاب المنسمه. عاد تندير داك الخويه ديال الزيت وتنغلفو وتنطرفو على جنب. ملي تنطرفو جنب ديك الساعه وجدت حتى القرعه حتى هي القرعه الخضراء حتى هي وجدتها ودرت لها الاعشاب منسمه جات غزاله وشوي ودخلتها الفرن بحال شويتها حتى هي في الشوايه. غادي دابا ندوزو نصاوبو حتى بطاطا حتى هي بطاطا عندي البطاطا على حسب الكميه اللي بغيتي. قطعتها قطعات عشوائي، درت ليها الملحه البزار التحميره وبابريكا وشويه ديال الزيت وشويه ديال الروزمارينو. الروزمارينو هو ازير
ونسمتها به وخلطتها مزيان ودرتها حتى هي في الطوا مع القريعه ودخلتها للفران. تشوات تجي غزاله هاد القرعه وبطاطا، تجي زوينه في الفران. بعد ما دخلت بطاطا والقرعه للفران غادي نصاوب انسلاطه راه فايته مصاوباه معكم ديال المطيشه والخيار والخس. الحوت ديالي ها هو وجد، خرجته من الفران، جا مشوي جا غزال، طرفتو على جنب. غادي دابا ندوزو للصوبه ديال الحوت تتجي غزاله. تبعوا معايا المقادير حتى الاخر. بالنسبه للصوبه او الشوربه، عندي هنا بطاطا كبيره مقطعه قطعات عشوائي، خيزوه وحده، عندي هنا الكروفيت والكراميل، نص فلفله حمراء ونص مطيشه ومعلقه ديال الزبده والبورو. بالنسبه للعطريه عندي الملحه والبزهر ودريس ديال الثومه. غادي نصوصي هاد البصله البورو مع معلقه ديال الزبده وزيت الزيتون، نصوتيهم مزيان حتى نحس بها نزلات. غادي نضيف عليها بطاطا والخيزو، كل وحده عندي منها حبه حبه على حسب. الا بغيتو تكثروا الصوبه غادي تزيدوا كل حاجه تدوبلوها. بعد ما تقلات ليا البورو غادي نضيف الخيزو بطاطا وغادي نقليه مزيان، عاد نضيف عليه الملحه. بالنسبه للملحه على حسب الذوق، غادي نزيد ندير الملحه. وعندي نص فلفله حمراء تتجي غزاله. هاد الفلفله واخا بانت لكم الفلفله راه تتجي زوينه فلفله في الصوبه. بعد هنا درت دريس ديال الثومه، حيدتي داك القلب ديالو والملحه والبزار. هادو هما العطريه اللي تندير انا في الشوربه ديال الحوت. غادي نقلي فيه مزيان، عاد غادي نضيف فلفله مقطعه، عندي نص فلفله حمراء، ودرت عويدات ديال الكرفس حتى هما عويدات الكرفس حتى هما دايرهم، ونص مطيشه منقيه ومحيده منها الزريحه. غادي نضيفها حتى هي على الشوربه ونقلي فيها مزيان. من بعد غادي نطيب الماء ما طايب ونمرق به. هي طرخات ليا. وعندي هنا الكلامان، قطعته دوك الجنيوحات ديالو ضفتهم في الشوربه باش داك الخضره تنسم ليا بالمذاق ديال الحوت طيب معاه. هنا صافي تشحر ليا مزيان. غادي نمرق بالماء طايب ماشي بالماء بارد. درت الماء طيب حتى تغطى عليها الماء ديك الصوبه وغادي نخليها حتى تطيب. هنا طابت ليا الصوبه ديالي او الشوربه، غادي نطحنها. منين غادي نطحنها عاد غادي نضيف ليها الحوت اللي عندي. بالنسبه للحوت عندي هنا الكروفيت والكراميل. الكراميل عندي كبير شويه، قطعته شرائح رقاق باش دغيا باش دغيا طيب. بالنسبه للكميه تقريبا عندي شي 4 من كل حوت. والكروفيت حتى هو كان عندي شويه كبير قسمته على حسب سميتو ضروري ماشي ضروري كل حوت كتير. درت هنا الكراميل مقطع شرائح رقاق طوال، الكروفيت او الجمبري، وغادي نردو فوق البوطه يطيب هي شويه ماشي يطيب بزاف. الا طيب دوزنا ليه الطيب غادي يجي يتكنزز. ومثلا ندير لا فرماج لا حتى شي حاجه، نخلي المذاق ديال الحوت. غادي دابا ندوزو نعجنو البيتزا حتى هي. اليوم الوصفه كلها فيها ديال الحوت. عندي زلافه ديال الفورس رطب ونص زلافه ديال الفينو رطب الصالب. غادي نضيف ليه الملحه، الخميره الفوريه، وشويه ديال الزعتر تنحكو هكا في يديا، وواحد تقريبا واحد 2 معالق ديال زيت الزيتون. هادو هما هذه عجينه ديال البيتزا فرديه. نفس العجينه اللي درت معكم في البيتزا العائليه، راه كاينه دابا نحط لكم الرابط ديالها، كاينه في القناه. غادي نبسبس هاد الدقيق مع هاد الملحه والخميره والزيت والزعتر، عاد ندوز نعجنها
بالنسبه للعجينه ديالها تكون شويه قاصحه، ما ديروهاش متلوقه. عجين تاعنا هي بيديه ودرتها قاصحه ودلكتها مزيان، من بعدها خليتها ترتاح. خليوها ترتاح باش ما ارتاحت خليتها تيضاع فيها الحجم، تتنجح معنا البيتزا، تجي زوينه ورطبه ومفشه مهويه من الداخل. هنا عجنتها وغادي نغطيها. غادي نغطيها دابا وغادي نخليها ترتاح حتى تخمر مزيان. من بعد ما خمرت ليا العجينه ديال البيتزا غادي نشكل منها كويرات صغار وندهن ايديا بزيت الزيتون باش نخرج منها داك الهواء ديال الخميره، ونشكل منها كويرات على حسب الحجم اللي بغيتو. انا درتهم هنا قياس قد راني عبرتهم، كل وحده زادت ليا 50 غرام. وما تنقرصوش هاد البيتزا هادي، نجيب هكا البيتزا المعتمده ديالنا تنقرصوها بالمدلك ولا شي حاجه. هادي تنخليها بحال شكل الخبيزات او كرواسات. تنبقى هكا مستمره حتى تنلولبها في يديا ونحطها في الطاوه ديريكت. عندي هنا الصلصه اللي غادي نرافق بها البيتزا. عندي هنا الصلصه هي ديال المطيشه ديال السائله الحك. ضفت عليها الملحه، شويه ديال البزار وزيت الزيتون وشويه ديال الحبق. هذا اختياري ماشي ضروري، هذه منسمه تينسم ديك الصلصه ديال البيتزا. من بعد ما درت زيت الزيتون غادي نخلط هذا الخليط كله ونطرف هذيك الصلصه على جنب. عاد دابا ندوزو البيتزا اللي صوبت ديال الكريسات. هنا خليتهم حتى ارتاحوا شويه. باش ما خليتهم غادي نجيب واحد الكاس دائري دهنته بالزيت باش ما يلصقش ليا، وتنحاول نورك عليه من الوسط باش تجيني ديك الحفره، باش يجيو ديك الحفيرات من الوسط خاويين. هذوك هما اللي غادي نعمر بحال كي واحد واضح لكم في الفيديو. تنعاون بالزيت باش ما تلصقش ليا، ضروري ديروا الزيت. كل بيتزا تنحاول نخرج منها حفيره، تنبقى هكا مستمره حتى تنكمل البيتزا اللي عندي كامله. غادي نجيب ديك الصلصه ديال البيتزا، كل وحده غادي ندير لها الصلصه من السما بالاعشاب حتى هي. وغادي نضيف عليها الفرماج موزاريلا. عندي الفرماج موزاريلا، عندي الطون، عندي البصله مقطعه طرونشوات، والفلافل الالوان الحمراء والصفراء والخضراء. هادشي كلشي اختياري، الا بغيتي تكتفي بموزاريلا والطون ديرها هذه كاضافه كتزين وصافي. بعد ما درت الصلصه غادي دابا غادي نحط فوق منها موزاريلا. من بعد غادي ندير الطون حتى هو. ملي تنكمل التزيين ديال موزاريلا لبسه البيتزات كلهم اللي عندي، ديك الساعه غادي ندير شويه ديال الطون من الفوق والفلفل الملونه وبصله مشلضه. هذه بصله مشلضه درت هذيك البصله خضاريه تتجي غزاله هي اللي ضفت، وكتزين كل وحده درت فيها حبه ديال الزيتون كحل. هاد الطون ها هو تا هو درتو. من بعد ما كملت البيتزا ديالي كاملها راني فران سخنته من قبل باش ما كانت الفران مسخون على اتساع من قبل يكون سخون مزيان. تتنفخ البيتزا وما تجيش يابسه، تجي غزاله وبلا ما نحتاج ان هاد البيتزا نتقبها هكا. مادام تتنزلي داك الحفيره تتنزلي فيها ديك الحشوه تتبقى شاده الفورمه ديالها. الفران اللي سخنته على 180 شعله هي لتحت بوحد ماشي الفوق لتحت حتى تطيب ليا البيتزا لتحت. عاد تنشعل الفوق باش تحمر ليا تاخذ اللوين اللي ديال البيتزا. هنا كملت تزيين ديال البيتزا وبقات ليا غير اخر لمسه هي الزيتون الاسود او الزيتون كحل. وغادي دابا ندخلها للفران مباشره كي غادي نكمل
ما غاديش نخليها لا ترتاح لا والو، لان صافي خليناها مره وحده خمرات راه كافيه. غادي دابا ندخلها للفران وغادي ندوزو العصير منعش اللي غادي نرافق هاد الفطور ديال اليوم. عندي هنا عصير ليمون معصور، باربا، ساشيات الفاني، عندي هنا الفراغولا او الفريز، عندي نديرها في الكونجيلاتور كونجلي، وجوج بنانات حتى هما كنت دايرهم في الكونجيلاتور. غادي نديرهم نطحنهم، وسلقت الباربا تيجي غزال بهاد بالباربا والليمون، تيجي واحد النسمه زوينه. العصير منعش. درت عليه ساشيه ديال الفاني، ما تنديرش السكر، غير هاد الحلاوه ديال هاد الفواكه كافيه. الليمون اصلا حلو. غادي نطحن العصير، وهذاك الماء ديال الباربا حتى هو ضفتو زدتو على العصير جا غزال. غادي نطحن هاد العصير ديال الباربا والليمون والبنان والفريز، تيجي غزال منعش. بصحه وراحه. نتمنى الله يعجبكم الفيديو. الا عجبكم الفيديو ما تنساونيش باللايك والاشتراك مع الاحباب ديالكم الاصدقاء، وفعلوا الجرس باش ديما يوصلكم الجديد. وشكرا على التشجيعات ديالكم. على اختكم، وبسلامه عليكم الى وصفه اخرى ان شاء الله. نتمنى الله يعجبكم الفيديو. بسلامه.